مساء الخير. كل حاجة في الدنيا ليها تمن، كبرت صغرت كل حاجة في الدنيا ليها تمن، من أتفه حاجة قد تظن إن هي حاجة بدون قيمة لغاية أغلى حاجة. كل حاجة في الدنيا ليها تمن، مفيش حاجة في الدنيا دي ببلاش. يمنى سيدة مصرية مش مهم العمر، عايشة هي وجوزها وبنتها اللي في ثانوية عامة. بتحكي يمنى في رسالتها وبتقول إنها عندها والدتها الست خديجة، ست في قمة العطاء وفي قمة المحبة لبنتها ولجوزها ولحفيدتها، وكانوا هم الأربعة عايشين مع بعض في القاهرة. يشاء ربنا إن بسبب ظروف السن وكده الست خديجة يجي لها الزهايمر وتبتدي تنسى شوية بشوية بشوية بشوية، غير طبعا الأمراض التانية، أمراض الشيخوخة يعني لأنها كبيرة قوي في السن. بالتوازي مع ده كانت طبعا يمنى هي اللي بتراعي والدتها، بالتوازي مع ده بيجي لجوز يمنى شغل مهم جدا في اسكندريه، حاجه نقله يعني نقله مختلفه تماما عن اللي هم فيها يعني. وبيجي برضو ليمنى شغل هي كمان في اسكندريه بعدها باسبوعين، فيبقوا مش عارفين طب ايه، طب هنروح ولا مش هنروح، طب دي فرصه ما ينفعش تتعوض سواء بالنسبه للست او لجوزها، يمنى او جوزها. طب هنعمل ايه في ماما؟ يعني هنروح انا وجوزي وبنتي، طيب ماما هنعمل فيها ايه؟ ناخدها معانا؟ طيب الشقه اللي في اسكندريه الشغل بتاع جوزها جاب لهم الشقه اللي هيقعدوا فيها، وما تعتبرش شقه يعني، كمان تعتبر استوديو صغير، لان هم في دماغهم ان احنا جايبين شقه لموظف عندنا هو ومراته وبنته، فعادي هيمشوا حالهم بالاستوديو يعني. ولا نعمل ايه؟ ناخدها معانا؟ طيب طبعا نعرف نراعيها. طب لو خدناها معانا البنت هتكون في المدرسه وانا في شغلي وكمان جوزي في شغله، هيبقى ايه الموضوع؟ طب راحوا خدوا راي الدكتور الاستشاري بتاعها بتاع والدتها يعني الست خديجه، قال لهم بصوا في مصحه موجوده لكبار السن موجوده في التجمع الخامس، ممكن تسيبيها في المصحه وتتعايشي هناك. فكره انك تدخل والدتك مصحه او دار مسنين، دايما احنا اتربينا ان ده حاجه غلط او حاجه حرام او حاجه، والقلب بيتقبض كده مجرد ما الفكره اصلا بتيجي في البال، سواء بالنسبه للاب او للام يعني ازاي انا ارمي ابويا او امي في دار مسنين؟ الموضوع مقبض قوي ويخض ويخلي الواحد كده يعني يحس ان هو مش طايق نفسه يعني قرفان. لكن الدكتور لما اتكلم مع يمنى قال لها بصي بالعقل كده وبالمنطق وبالظروف والاسباب اللي انت لسه قايلاها ما ينفعش تاخدوها معاكم، ده هيكون مرهق جدا عليها صحيا، وهي محتاجه حد يتابعها على الاقل مره كل ساعه على الاقل، ويشوفها بقى لما تيجي تدخل التويلت او لما تيجي تعمل او لما تكون عايزه تاكل او ممكن كذا. اللي عنده الزهايمر ده ربنا يعافي يعني الناس كلها، بيرجع طفل تاني، هو حد نسي كل حاجه يعني. بتقتنع يمنى وجوزها كمان بيقول لها بصي انا سايبك الاختيار تماما، الست دي عمرها ما قصرت معانا في حاجه، فانا ما ينفعش اقول لك اعملي او ما تعمليش، في الاخر هي والدتك وفي الاخر انا موافق على اي حاجه انت هتقوليها. فبيرمي الكوره تاني في ملعب يمنى. فيمنى بتيجي تقول ايه؟ بتقول انا عمال افتكر المواقف بتاعت امي معايا انا وجوزي احمد، لما عمال افتكر لا الست دي عمرها فعلا ما قصرت معانا، غير كونها ام عظيمه هي برضه عمرها ما قصرت معانا. قعدت تفتكر المواقف اللي بينها وبين جوزها وبين والدتها. بتقول لما جه احمد يتقدم لي، هي والدتها توفى يمنى فالمسؤول عنها والدتها، فلما جه احمد يتقدم لها ولان احمد من اسره بسيطه شويه، عمام يمنى رفضوا ان هم يتمموا الجوازه يعني. ولدرجه ان هم لما لقوا خديجه مصممه ان هي تتجوز يمنى لاحمد، جت قالت جم قالوا لا خلاص مالكيش عندنا ورث لا انت ولا بنتك. فجت خديجه قالت ايه طز مش عايزه ورث، وراحت بايعه الذهب بتاعها كله علشان تجوز احمد من يمنى. احمد حصلت له مشكله في الشغل في مره بعد ما اتجوز يمنى، فالمدير بتاعه زعق له. احمد شخصيته مش شخص صدامي يعني، فالمدير بتاعه زعق له واحمد مظلوم. فراحت ست خديجه ايام ما كانت كويسه يعني، راحت واتخانقت مع المدير، قالت له انت ما تعملش كذا، انت لو عملت كذا كذا هنروح نشتكي للوزير نفسه، للوزير بتاعكم نفسه. فراحت هناك خدت لجوز بنتها حقه يعني. فست عظيمه وست محترمه يعني، عشان كده هم معتبرينها كمان اكتر من امهم. لكن الظروف اوقات بتجبرك على قرارات انت مش حاببها ومش عايزها يعني. وافقوا ان هم يدخلوها المصحه. وبتقول لي يمنى ان رغم ان فلوس المصحه كانت بتساوي الفلوس اللي المصحه عايزاها شهريا يعني بتساوي المرتب بتاع يمنى كله، يعني كل المرتب بتاع يمنى زائد كمان 1500 زياده، لكن هي واحمد كانوا متقبلين جدا ان هم يدخلوها المصحه. المصحه فيها جنينه واسعه جدا، فيها ستات من نفس سن الست خديجه، وفيها كمان رعايه طبيه على مدار الساعه يعني، وهتلاقي نفسها هناك وهيقدروا ان هم يعالجوها لو حصل لا قدر الله اي حاجه. اتفقت يمنى مع احمد على اتفاق، انا كل اسبوع هروح ازور امي، احنا الاجازه بتاعتنا جمعه وسبت، يوم الجمعه الصبح هتحرك الساعه 6 الصبح من الاسكندريه، هوصل الساعه 9 المصحه،
هقعد مع امي من الساعه 9 الصبح لغايه الساعه 6 المغرب. موافق؟ قال لها موافق جدا. ساعات كان بيروح معاها، ساعات ما كانش بيروح، كان بيكون تعبان، ساعات كانت بنتها هي اللي بتروح معاها. المهم ان ايه، كل مره كانت بتروح لمده 6 سنين. بتحكي يمنى وبتقول ان كانت حريصه، وهي يعني لما تيجي تروح تزور خديجه في المصحه كانت بتقول لها، يعني هي عارفه دايما ان والدتها بتحب الايس كريم، بالذات الكيمو كونو الفانيليا مش الشوكولاته. فهي لما تيجي تروح تزورها قبل المصحه كده في سوبر ماركت، فكانت تخش تجيب كرتونه كيمو كونو عشان توزع عليها هي وزميلاتها، يعني هي والستات الكبار اللي معاها في المصحه. فصحيح كان يمنى بتقول يعني كان بيوجعني ان هي كل مره تقول لي انت مين، واقعد افكرها انا مين، لكن كنت ببقى مبسوطه لما بكون شايفاها مبسوطه وبتضحك وكده. يوم ورا يوم وسنه ورا سنه كانت الست خديجه يعني الحال بتاعها ثابت، ما فيهوش تطور خالص، ويمنى محافظه على العاده بتاعت ان هي تروح تزورها كل اسبوع. بتقول في مره يعني من المرات قريب يعني، فبتفرجها كده على الصور بتاعت الصور بتاعت يمنى وهي صغيره، بتقول شايفه ماما انا وصغيره اهو، شايفه كذا شايفه كذا شايفه كذا شايفه كذا، فعماله اتفرجها على الصور بتقول بص انا مش فاكراكي خالص. فيمنى بتقول طبطبت كده على كتفها وابتسمت ان انا متفهمه يعني. راحت خديجه قالت لها بس فاكره انك انت بتحبيني، وانا اللي بيحبني لازم احبه. فراحت يمنى قالت لها ما انا بحبك عشان انت كمان بتحبيني على فكره. فخديجه راحت قالت لها ما هو عندك حق، ما هو الحب ما يتنسيش، الحب ما بيتنسيش. الجمله اللي طلعت من الست اللي ربنا يا رب يبارك في عمرها، الست خديجه، طلعت منها بمنتهى الفطره وبمنتهى السلاسه وهي في ظروفها المرضيه دي. الحب ما بيتنسيش، الحب ثمنه حب. يبين لك قد ايه ان كل حاجه ليها ثمن، الحب ليه ثمن، كل حاجه ليها ثمن في الدنيا. يمنى بتفجر مفاجاه في اخر رسالتها خالص، بتقول بتقول انا هفاجئك بقى، انت عارف بقى ان الست خديجه اصلا مش امي، يعني بعد ما حكت ده كله جت في اخره اصلا مش امي. الست خديجه هي مرات ابويا، اللي جت ربتني بعد ما امي ماتت وانا في اللفه، فابويا جابني وراح متجوزها ولا خدي ربي دي. يعني كل المحبه دي وكل العطف اللي كان طالع منها طول حياتها ما كانش لبنتها، كان لبنت جوزها، اللي انت ما تحسش للحظه ان هي مش بنتها، يعني مش من لحمها ودمها. ليه؟ لان الحب دايما ثمنه حب، الحب ما بيتنسيش، عمر الحب ما بيتنسي. الحب ثمنه حب، جايز يكون اكتر، جايز يكون ثمنه اكتر من الحب، لكن عمره ما هيكون اقل. اي معيار تاني للحسبه دي مختلف عن الحسبه دي بالظبط كده، الحب ثمنه حب، معناه ان احد الطرفين قليل اصلا ما بيقدرش قيمه النعمه اللي في ايده. الاهتمام يعني حب، الوفاء بالوعد يعني حب، ان الاقيك جنبي وقت ما انا محتاجك يعني حب. لما بتحبني بجد ومن قلبك وبدون اصطناع وبدون مصلحه، وحبك ده بتاكده افعالك، يبقى انا كمان مش هقدر اقدم لك اكتر من انا كمان احبك. وده ثمن عادل جدا للمحبه بتاعتك ليه. هو ده الحب اللي بجد، الحب اللي بتاكده الافعال، مش الحب بتاع فكهانيه البق الكلمنجيه. سلاما على الاوفياء المرهقين الضاحكين الموجوعين والصادقين، سلاما من القلب لكل من احبونا فاحببناهم.